الله وبركاته. ان شاء الله هنعمل لكم السردين البلدي، والسردين البلدي ده هقول لكم على فوائده. في اول حاجه الاوميجا 3، وفي كالسيوم، وفي بروتين بيغذي العظام ومغذي جدا للاطفال. ده السردين البلدي اهو، هنعمله ان شاء الله مقلي. اول حاجه بنجيب السردينه وننضفها، بنروح جايين شايلين الدماغ كده، وبعدين نروح جايين عاملينها من بطنها كده. ده طريقه تنظيف السردين البلدي. طعمه لذيذ جدا في الاكل، وطعمه هو يعني حاجه صحيه ومفيده جدا للاطفال. بعد التنظيف ان شاء الله بنروح جايبين السردين ومنضفينه كده من جواه. بننضفه تنظيفه حلوه جدا. اهم حاجه يكون في ماء غزير، ويكون في ميه نظيفه وكتير. اول حاجه بنصفيه في مصفى، بعد ما نغسله بنروح جايين مصفينه في قلب المصفى، وحاطين عليه شويه ملح بكمون قبل ما نحطه في الزيت. بعد كده بنجيب شويه دقيق، وشويه الدقيق نرش عليهم شويه ملح بكمون. وبعد كده بنعمل السردين ونقليه في زيت غزير. بنجيب زيت غزير ونحطه في الطاسه لعند ما يتقدح، وبعدين نبدا نقلي كده. لسه الزيت ما اتقدحش، نستنى شويه لعند ما الزيت يتقدح شويه، وبعدين نبدا نحط السردين. واحنا بنشتغل يا جماعه لازم نصلي على النبي، نذكر ربنا سبحانه وتعالى، نحمد ربنا سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر. طول ما احنا بنشتغل بنعمل في الاكل لازم نذكر ربنا سبحانه وتعالى، عشان ربنا سبحانه وتعالى يبارك لنا في الاكل. كده الزيت اتقدح اهو، بنحط السردين. بنهدي النار، قول يا بنهدي النار واحنا بنقلبه اهو، بنقلبه الناحيه الثانيه لونه اصفر جميل. طريقته سهله جدا، وسبحان الله غني بالفيتامينات، غني بالفيتامين، وغني بالاوميجا 3، وبيقوي العظام. طعمه جميل ولذيذ. ده بعد ما قلبناه اهو، ده اللون ده بعد ما قلبناه. الشكل النهائي للطبق السردين الجميل التحفه، وبألف هنا وشفا.